هذا مو اياد جلافه؟ اي هو اياد. اياد اياد يمه يمه، يا اخوان انا صحت اياد ما صحت تكبير. شباب عفو عفو، بعدين انت منو يسمح لك تصيح لي هيك قدام العالم؟ جلافه نسيتني، انا صاحبك كنت باوروبا، انت كنت تغسل مواعين وانا اغسل سيارات، نسيتني. لا تقول محمد اسفنجه حبيبي حبيبي ابو جاسم حبيبي اخويا، والله ودي اشوقك بس يعني اعذرني ما يسمح لي برستيجي. okay انا جايب بريج وياي، اعطيك بريج؟ محمد برستيجك مو بريجك. يا بدي ابلع ريجك، بس شنو ما شاء الله صاير نظيف نظيف. شنو يعني؟ اخويا محمد بعد تعرف صرت مسؤول. ها مسؤول، زين انت قشرك نظيف بس دواكلك شنو؟ دواكلك يا ناس يا عالم معقولة هذا اياد هذا كان جاي باوروبا، باوروبا كان يغسل معي، تتذكر من كان يزود اكل من الزباين وتاكله جوا المغسلة مثل الجراديه. عود كافي مو فضاحتنا، جاي اقول لك صرت مسؤول. اياد جلافه انساه. يا انسى اياد جلافه، بس ريحه الزاهي شي نسيني اياها. اوه هذا غير لزق. محمد انا قبل 14 سنة من رجعت هنا وضعي كله اختلف. الولد منو ما عرفت؟ اخويا هذول البودي جارد. اسم الله عليك، منين اللي جاك القراد؟ محمد بودي جارد يعني حارس شخصي. خليت لك حارس؟ مدرسه شنو حاط لك حارس؟ محمد هذول الاثنين حراسي الشخصيين، بس برا 200 واحد كلهم حماية. 200 عندك برا؟ حتى الانفلونزا تخاف تجيك بعد. اخوي ابو جاسم صوتك من قلت لك تعال وياي خلينا نرجع هنا نسوي روحنا مضطهدين ومن نوصل نرتب وضعنا، بس شو اسوي لك؟ انت عاندت. يعني انت هذا الخير كله اللي عندك خذيته منا؟ طبعا خويا طبعا، دي شوف هذا الكرش. إيه؟ هذا ربيته من الموانئ. ايش تاكل بواخر؟ اقصد خويا خير الموانئ، دي شوف هاي اللحية المرتبة. إيه؟ هاي من خير النفط. إيه لا تدخل لا تشتعل. محمد دي شوف هذا الوجه المنور. إيه؟ خويا هذا من الكهرباء. اي شفته هو كم متر. هذا الرجلي على من وقفتين؟ على طابوق؟ لا اخويا طابوق، هاي من رواتب الفضائيين. غير قاعد جريندايزر. هذا كتفي. إيه؟ هذا ربيته من خير الصحة. جاي يشم ديتول. هذا ايدي بيش طويتهن؟ بيش؟ اخويا من معاملات الفساد الاداري والمالي، شي صحة، شي كهرباء، شي تعيينات موظفين والكومشنات، وهالهاي قدام عينك مفول 100%. مفول. ايه وهسه وين رايح؟ والله قلت اطلع لاوروبا كم يوم اغير جو وارجع، بس انت احسن شيء سويته من رجعت هنا، بلكي تغير وضعك. ليش انت ايش خليت حتى واحد يغير وضعه؟ ايش خليت؟ كرفت الاكل ماكو، لا خليت صحة لا كهرباء لا نفط، ايش خليت؟ منين اكون نفسي انا؟ من الهواء الطلق؟ اطمئن خويا اطمئن، راح اسجلك ويانا والانتخابات ما بقى لها شيء على الابواب وبخير وغروف. يلا شباب. هذا منو؟ محمد اسفنجي. محمد. تركوا عرفت. تركوا. انت منو؟ معقولة ما عرفتني؟ لا. شكلك مو غريب، انا شام هاي الريحة قبل. اوه صفات يا بالله. والله اتمنى يعني اشبقك بس ما يسمح لي بريجي برستيجي.